بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. زملاء المهندسين والمهندسات، الله يعطيكم العافية. بدنا نحكي اليوم موضوع كثير مهم، وهو موضوع تقبل أصحاب العمل للمهندسين حديثين التخرج. وزي ما بنعرف المهندس دائما بمر بمراحل متعددة في الحياة الدراسية. المرحلة الأولى هي مرحلة انتهاء من الثانوية العامة، والمرحلة الثانية اللي هي مرحلة الانتهاء من الجامعة والتخرج من الجامعة، والمرحلة الثالثة هي مرحلة البحث عن عمل. أنا دائما بسميها رحلة البحث عن عمل. ورحلة البحث عن عمل بتبدأ في المرحلة الأولى في مرحلة الحماس للمهندس، لأنه تخرج جديد وبده يتوظف وسجل بنقابة المهندسين كمهندس، فبكون كثير متحمس لأنه يلاقي وظيفة. طبعا بعد مرحلة الحماس في البحث عن العمل بيصطدم في مرحلة ثانية هي مرحلة اليأس. ومرحلة اليأس لما انه ما يلاقي وظيفة ويفقد الامل في ايجاد وظيفة. والمرحلة الثالثة هي مرحلة ايجاد العمل، وانا بسميها مرحلة الحماس، يعني رجع الحماس مرة ثانية. ومن هون بدنا نبدأ نحكي عن موضوع ايجاد العمل اللي هي مرحلة الحماس للمهندس. أنا بحب بس إني أناشد أصحاب العمل، وبنحكي إنه المهندسين دائما اللي بدهم يجوا يتوظفوا أو بدوروا على عمل بكونوا كثير متحمسين للعمل. وفي أصحاب عمل كثير بيحكوا إنه أنا بحاجة لمهندس ذو خبرة، ومش بحاجة لمهندس حديثين التخرج، لأنه المهندس ذو خبرة ممكن إنه اليوم يستكمل العملية التصنيعية وما يتم عملية إيقافها. بدناش نحكي انه بطورها، ولكن استمرار العمليه التصنيعيه. اما المهندس حديث التخرج فيمكن انه يحتاج الى تدريب، ممكن انه يعطل شغله، ممكن الى اخره الى اخره. طبعا في اعذار كثيره ممكن تكون موجوده. طبعا احنا بنعرف انه المهندس الحديث التخرج بدنا نحكي شوي عن فوائده. يعني انا مش ضد دائما مهندسين اللي توظيف المهندسين اصحاب الخبره، ولكن بدنا نحكي شويه سمات هيك ممكن تاخذ بعين الاعتبار ونسلط الضوء على المهندسين حديث التخرج. على سبيل المثال مهندس حديث التخرج اذا اليوم انطلب منه اي طلب ضمن المنظومة الصناعية أو ضمن منظومة المصنع نفسه أو الشركة، راح يتقبله. إذا صاحب العمل حكى له روح شيك على المواد الخام، إذا حكى له روح استلم الأوردرز، إذا حكى له اشتغل مع لجنة المشتريات، اشتغل مع نظام السيفتي، فكل هاي الأشياء المهندس الحديث التخرج راح يتقبلها بصدر رحب. ولكن في بعض المهندسين أصحاب الخبرة إلا من رحم ربي طبعا ممكن أنه ما يتقبلوا أي عمل ممكن أن يكون خارج نطاق الوصف الوظيفي تبعهم. بالإضافة للمهندس حديث التخرج اليوم رايح أنه يكون عنده حماس زايد، ورايح أنه يستمر في العمل فترة أطول من الفترة اللي بكون فيها متوظف المهندس صاحب الخبرة. فهاي نقطة كثير مهمة حبيت بس إني أنوه لها لأصحاب العمل. الشغلة الثانية اللي بدي أحكيها إنه أصحاب العمل اليوم ممكن إنهم يحكوا إنه في عنا فرص كثير موجودة. ممكن تكون ضابط مشتريات، ممكن فرصة العمل تكون أمين مستودع، ممكن فرص العمل تكون مدير إنتاج، ممكن تكون مدير تأكيد الجودة، ممكن مدير مراقبة النوعية. فهاي الأعمال كلياتها ممكن يتهيأ لصاحب العمل انه بحاجه لاناليست او مايكروبيولوجيست او اندستريال انجينير او ميكانيكال انجينير او سيفتي انجينير. فانا احب احكي انه هاي الاعمال كلياتها ممكن انها تنطبق على المهندس الكيميائي حديث التخرج. الشغله كمان بدي احكيها شغله مهمه، اني مش بناشد فقط اصحاب العمل، ولكن بناشد مهندسين اللي عندهم خبره واللي موجودين في مصانعهم. بحب انه يعطوا رايهم بشكل ايجابي لتسريع عمليه التوظيف من خلال انه تشجيع اصحاب العمل في توظيف هدول الاشخاص. لانه اليوم اذا ما حطينا اصحاب العمل في اطار تفصيلي عن الوصف الوظيفي تبع المهندس فما حدا رايح يشغلنا. وانا ذيك اليوم تفاجأت بقرأ مقال عن البطالة اللي موجودة عند المهندسين، انه عندنا تقريبا 35,000 مهندس عاطل عن العمل،
وبطلع على المهندسين الكيميائيين طبعا عند الذكور في بطالة تقريبا 14% وعند الإناث 37%، وهذا الرقم صدقا رقم كبير بالنسبة لنا في وجود بطالة زي هيك خاصة للمهندسين الكيميائيين، بحيث أن المهندس الكيميائي تقريبا أقل نسبة عدد أشخاص موجودين في الأردن، ولكن في عنا نسبة بطالة كبيرة موجودة. فإحنا اليوم بدنا نشجع أصحاب العمل، وبتمنى إنه أصحاب العمل يشوفوا هذا الفيديو وإنهم يحاولوا يسمعونا بصوتنا، بدناش نحكي بصوتنا بشكل يعني بنطلب بشكل استجداء، ولكن احنا بنحاول انه نوصل صوتنا، بحيث اذا سمحوا لي المهندسين طبعا اني احكي باسمهم، بحيث انه اصحاب العمل يجربونا ويشوفونا، واكيد رايحين يعجبوا بقدراتنا كمهندسين كيميائيين. وأحب إني أشكركم على حضور هذا الفيديو، وبحب إنه تصل صوتي لأصحاب العمل، وإنه إن شاء الله بالفيديوهات اللاحقة رايحين نحكي عن الوصف الوظيفي للمهندس الكيميائي، بحيث إنه يصير في توعية أكبر عن إيش إحنا بنقدر نعطي وإيش إحنا بنقدر نسوي، وكيف إحنا بنقدر نتكيف مع كل الظروف المختلفة اللي موجودة في الصناعة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.